السلام عليكم. غادي نحاول نشوفوا واحد الفيشي كومون جيري لو ستوك. اذا هنا درت مثلا بحال هنا يكون عندنا ديسينياسيون، مثلا ناخذ سيمو، قلنا بان ستوك انيسيال هو 200، مثلا عندنا 200 طن. كنشوفوا مثلا لا دات يمكننا ناخذ دو لونطري، عندنا مثلا كمية دخلات، عندنا دخلنا 100، من بعد بعنا بار اكزومبل 250 ولا بعنا 100. دونك لو ستوك دائما كبر من المينيموم اللي عاطينا لنا اللي هو 100، يعني ما كاين حتى سينيال. نشوفوا بار اكزومبل النهار الثالث 3 هنا بار اكزومبل دخلنا 100 وبعنا 250. اذا هنا الا لاحظنا عطانا فيغ كوموند، لان ستوك فينال ولا عندي 50 قل من المينيموم. او ميم طون كيحسب لينا لو بري اللي دخلنا بالنسبه للنهار، وكذلك لو بري توتال. اذا غنشوفوا كيفاش غنصاوبوا بحال هذا النوع ديال لي فيشي. اذا نبداو بار اكزومبل فيش جيري لو ستوك. اذا il faut fusionner les cellules. fiche stock نجيو pour la l'entête. هنايا عندنا لا ريفيرونس، عندنا ديسينياسيون، ناخدو ريفيرونس، ناخدو ديسينياسيون، نخليو هاد الخانات ممكن نكبروهم شويه. هنا بار اكزومبل يكون عندي ريفيرونس A22، يكون عندي هنايا السميه ديالو بار اكزومبل حنا ناخذو مثال هذا سيمو. عندي ستوك انيسيال اللي عطاوني باش بديت، عندي لو بري يونيتير، الثمن ديال وحده فيهم بري يونيتير. اذا ناخذ بار اكزومبل هنا ناخذ بان ستوك انيسيال يمكننا ناخذ 200 طن بار اكزومبل 200 طن، وعندنا بري يونيتير مثلا ناخذ 75 درهم بالنسبه لكل وحده. هادو فقط امثله. نديرو لي بوردور. on peut modifier police ici, police par exemple. ناخذ trame de fond et après je fais reproduire la mise en forme pour les autres. c'est bon. يلا دابا غادي ندوزو للفيش ديالنا. اذا الفيش ديالنا كيف شفنا في البدايه فهو عندنا لا دات، لا كونتيتي اونطري، كونتيتي سورتي، ستوك فينال، مينيموم اي سينيال. اذا نحاول نديرو ليهم نيت كوبي باش ما نضيعوش الوقت. كونترول سي et contrôle V. c'est bon. اذا حنا شنو بغينا باغ اكزومبل نديرو هنايا واحد 3 كازيو بيان 6، نديرو اللي عجبنا. المهم الاساسي هو نعرفو لي فورمول كيفاش ندخلوهم. اذا باغ اكزومبل الا حنا بغينا مثلا لا دات هنايا 02 ولا 01
هنا دخلنا مثلا واحد لا كونتيتي. هنا عندنا الانيسيال هي هذه، انيسيال هي 200 باغ اكزومبل. حنا بغينا باغ اكزومبل النهار الاول كانت عندنا 200 في ستوك وزدنا واحد لا كونتيتي اونطري، دخلت عندنا واحد 100. دخلت عندنا 100. من بعد في هذاك النهار خرجت عندنا واحد الكميه اخرى. باغ اكزومبل الا خرجت عندي واحد الكميه اخرى، مثلا خرجنا 150، خرجنا 150، بغيناه يعطينا لو ستوك فينال اللي باقي عندنا. اذا لو ستوك فينال هو داكشي اللي كان عندي بليس لونطري ونحيدو منه داكشي اللي خرج. اذا باش نديرو واحد لا فورمول اللي كتحسب لنا اوتوماتيك، في ايكال يمكننا نديرو قوس هاد لا سيلول اللي هي ستوك انيسيال موان او بليس لا سيلول اللي فيها كونتيتي اونطري، سدو قوس ديالنا لو تو موان هاد لا سيلول اللي فيها لا كونتيتي سورتي، ونديرو فاليدي. دونك هو راه كيحسب لينا دابا لو ستوك فينال. كانت عندنا 200 زدنا ليها 100 هي 300، حيدنا منها 150 غتبقى لنا 150. اذا اللي غادي نحاولوا نديرو هو نجيريو حتى هاد ستوك. مثلا ملي يكون عندي واحد المينيموم قالوا لي بانه الا نزل عندي المينيموم على 100 يمكن ليه ديكلاري ليا بان راه كاين عندي مثلا فيغ اون كوموند باغ اكزومبل. ناخذ مثلا مينيموم يكون عندي 100، المينيموم كاين عندي 100. اذا في هذه الحاله ما غادي يعطيني والو، ولكن باغ اكزومبل الا درنا هنا 200 خرجت عندي 250 خص يعطيني فيغ اون كوموند. خرجت عندي 250 خرجت لي هنا 50 صغر من 100 خص يدير لي هنا فيغ اون كوموند. اذا كيفاش غادي نديرو هذه العمليه؟ اذا غادي نخدمو بلا فونكسيون سي. لا فونكسيون سي je clique sur fx, insérer une fonction, je choisis la fonction si, ok. Donc je vais dire de la fonction si, on a le test logique ديما عندنا الشرط si la valeur vraie, si la valeur faux. إلا تحقق لنا الشرط غنديرو لي كونديسيون هنا، إلا ما تحققش غنديروهم في الجهة الثالثة. إذا pour le test logique شنو عندنا؟ عندنا خص يكون عندي ستوك فينال. إلا كان عندي ستوك فينال inférieur au minimum، inférieur au minimum يعني لا سيلول اللي فيها ستوك فينال inférieur au سيلول اللي فيها minimum. إذا في هذه الحالة شنو غنديرو؟ ضروري ندخلو لا فونكسيون، ندخلو الكونديسيون ديالنا. حنا بغيناه إلا كان عندنا ستوك فينال صغر من المينيموم يعطينا فيغ اون كوموند. إذا غادي نعطوه مثلا نكتب لينا faire une commande. سي بون. سينو ما كانش عندنا ستوك، كان عندنا سوبيريور ا 100، اذا هنا ما عندناش مشكل. اذا غنخليوه فيد، اذا ما يكتب لينا والو. دونك اوكي سي بون. اذا هنا عطانا فيغ اون كوموند. باغ اكزومبل الا كانت لا كونتيتي اللي خرجنا باغ اكزومبل هي 100، هنا غيكون عندي لو ستوك فينال كبر، وبالتالي ما عطانيش هنايا من سينيال. ميم شوز بوغ لا مثلا النهار الثاني ما غاديش نجيريو على ستوك في انيسيال، غنجيريو على ستوك اللي بقى عندنا في النهار الاول. اذا غنديرو 2. اذا بوغ لو النهار الثاني عندنا هنايا ستوك فينال هو اللي بقى عندنا، هذا هو لو ستوك فينال. اذا غادي نجيو ناخذو مثلا كانت عندي واحد لا كونتيتي دخلات 200 وخرجنا واحد لا كونتيتي 100 اذا بقى لي هنا ستوك فينال. ستوك فينال اش غندير؟ ايكال
اذا اشنا هي الكونتيتي اللي بقات عندي هي الستوك فينال اللي بقى عندي في النهار اللي قبل. اذا هكا ناخذ لا سيلول ديالي الاولى، اذا نديرو هنا بارونتيز. اذا لا سيلول الاولى بلس، اذا هاد لا سيلول بلس لا كونتيتي اونطري في النهار الاخر. لا كونتيتي اونطري نسد القوس ديالي وندير موان la quantité sortie, moins la quantité sortie, validé. إذا même chose خصو يعطيني هنايا. إذا كان عندي par exemple المينيموم دائما هو 100، يمكننا نديرو المينيموم بالنسبة لهم كاملين، يطلبوا مني مثلا المينيموم هو 100، إذا غادي نجري على حساب 100. هنا لا فونكسيون سي راه غتبقى نفسها، هي كنا غنديرو E12 inférieur à F12, d'abord on dirait E13 inférieur à F13. d'abord on dirait là recopie la mise en forme. Là recopie. هاد الآخرين عطاني فيهم faire commande حيت هنا باقي 0 0 0 0 inférieur à 100. C'est bon. إذا غادي ناخدو الآن كنا ندخلو لي دوني هنايا، ناخدو 3 2 3 2 إذا par exemple ما دخلنا والو sans quantité. النهار الآخر لا سورتي كانت عندي 100 ستوك فينال غادي يكون بميم شوز. إذا غنديرو ليه ريكوبي. إذا ستوك فينال عطاني 200 200 200. إذا ما عنديش فيغ كوموند. نشوفو باغ اكزومبل النهار الآخر الرابع إلا غيرنا 4 2 جينا باغ اكزومبل لونطري مازال ما دخلنا والو، ولا نديرو باغ اكزومبل 100 ولكن خرجنا باغ اكزومبل شي حاجة اللي هي كثيرة، ناخدو باغ اكزومبل 250 250. إذا اوتوماتيكمون كيعطيني فيغ اون كوموند. إذا يمكننا دابا هاد فيغ اون كوموند نديروها بشي طريقة. إذا نكملو باغ اكزومبل هادي نديرو 5 نديرو لي ريكوبي باش نديرو النهار الآخر 5. ناخدو باغ اكزومبل خدينا دخلنا 100. ملي قالوا لي فيغ اون كوموند يعني عندي هنايا المونك عندي 50. إذا غنزيد ليها باغ اكزومبل 150 ولا عندي كمية اللي هي أكبر، مبقاش عندي فيغ اون كوموند لأن ستوك فينال ولا عندي كبير. يمكننا نكونو خرجنا باغ اكزومبل هي شي 20 باغ اكزومبل، مبقاتش عندي فيغ كوموند. كانت عندي فيغ كوموند هنا لأنه ولا عندي ستوك فينال انفيريور تيبقى عندي اوتوماتيزي. باغ اكزومبل إلا غيرنا هنا لونطري درنا 200 كاين عندي فيها باغ اكزومبل 0 ما دخلنا والو، بقى عندي فيها كوموند بالنسبة لهم كاملين. إذا نحاولو نديرو لا ميزون فورم. نديرو لا ميزون فورم بالنسبة لهادو. إذا فيغ اون كوموند يكون كتغير في لا ميزون فورم كونديسيونيل. إذا ناخدو باغ اكزومبل بالنسبة للأولى فيغ اون كوموند. إذا لي رègles de mise en surveillance des cellules texte qui contient غادي نجيو نعطيوه. إلا كان mettre en forme les cellules contenant le texte ونكتبو عليه faire une commande. faire une commande. إذا غنديرو مثلا وين ميز اون فورم فورما بيرسوناليزي غناخدو يكون عندي بوليس غرا، يكون عندي لو رومبليساج ناخدوه افيك موتيف دو اي تكستور. ناخدو باغ اكزومبل couleur 1 la couleur 2 en rouge et couleur 1 oui rouge dégradé. ناخدو باغ اكزومبل couleur 1 نديرو شي كولور اللي يكون قريب ليه سي بون. نديرو اوكي
إذا كتولي عندي لا سولي افيك هاد الميزون فورم ديرو اوكي. إذا هنا ما عطاتني والو لأن ما كاينش عندي المونك. نجيو باغ اكزومبل هنايا خرج واحد لا كونتيتي اللي كبيره باش يصغر عندنا ستوك. اذا عندنا 100، اذا ناخذ باغ اكزومبل خرجنا 200، خرجنا باغ اكزومبل 250. اذا خرجنا 250 دونك عطاني فير اون كوموند. اذا هنا غنديرو ميم شوز reproduire la mise en forme. Il faut sélectionner la série concernant. إذا reproduire la mise en forme ونديرو لابليكاسيون بالنسبة للآخرين بلا ما نعاودوهم. نديرو ميم شوز بالنسبة للآخرين. إذا كتعطيني دونك لا ميز اون فورم. إذا هنا إلا جينا غيرنا لو ستوك درنا 100 سي بون، ما كايناش فيها كوموند، ولات عندي فيها كوموند توصل هنا اللي فيه ستوك فينال ايكال زيرو. بحال هنا عطاني موان 150 هذه ايرور. اذا نحاولوا نخدموا عليهم. الا كان عندي سيبيريور ا زيرو ولا سيبيريور ا 100 يكتبهم لي هاد لي ستوك. الا كانوا سيبيريور ا 100 يكتبهم لي مثلا بواحد اللون اخضر، كان انفيريور ا زيرو يكتبهم لي بالاحمر. إذا في هذه الحالة supérieur à 100. إذا غناخدو mise en forme conditionnelle. règle de saisie غناخدو règle de saisie ناخدو par exemple. إذا la règle de mise en surveillance غادي ناخدو si la cellule est supérieure ou égale à 100. إذا هنا remplissage ناخدوه format personnalisé. On fait un remplissage avec le vert, donc c'est autorisé avec le vert. Sinon نديرو لا اوكي ونعاودو نديرو لا كونديسيون اخرى ديال انفيريور. الا كان انفيريور ا 0 هذه سي اون ايرور. إذا il faut faire un texte. Par exemple, un format personnalisé, en rouge, mais c'est une erreur avec un bordure avec un police gras. Et bien, ok, c'est bon. Donc, je l'ai attendu là. Donc, les qui sont autorisés, la quantité positive, راه ليا هادو اللي entre 0 et 100 اللي فيهم الكوموند خلاهم ليا بالابيض، وهادو اللي فايتين يعني ما عنديش مونك خلاهم ليا بالخضر، وهادو اللي انفيريور يعني ايرور ما يمكنش لي انا يكون عندي ستوك نيجاتيف. اذا كيبينهم ليا بان راه كاين عندي ايرور هنا ما كملتش، خصني ما درتش لي كوموند ديالي. دونك نشوفوا الان الى غيرنا لي دوني. اذا هنا سون اوتوريزي، جينا هنا درنا واحد لونطري de 100 سي بون. اذا في هذه الحاله تو اوتوريزي. يلا بقى عندي هنايا هذا النهار هذا كان عندي انفيريور، راه عطاني فير اون كوموند، درنا لا كوموند دخلنا واحد 100. اذا بقى الطابلو ديالنا ما فيهش ايرور. اذا كيف كنلاحظوا تيكون اوتوماتيزي. اذا هنايا غادي نحاولوا نديروا لو بري pour chaque jour. إذا ناخدو لو بري نديرو لي بوردور. ثم هنايا كذلك يمكننا نديرو لو بري توتال. نديرو لي بوردور. كاين عندي هنا بري توتال ناخدو افيك ان كولور روج. اذا تشوفوا بور لو بري هنايا بور شاك جور عندنا لا كونتيتي سورتي هي لا كونتيتي اللي كنبيعو، والبري يونيتير هنا هو
هو 75. إذا شنو غنديرو باش نحسبوا لو بري؟ إذا هي لا كونتيتي ملتيبليي بار بري يونيتير. إذا غنديرو لا سولين ديالنا إيكال le stock, la quantité sortie, il y a D12 multiplié par le prix unitaire enregistré. Donc عطاني le prix ديال هذاك النهار شحال بعنا فيه. إذا خرجت عندي لا كونتيتي، ها هو le prix ديالها. غيرنا لا كونتيتي par exemple 150، اوتوماتيكمون كيتغير عندي لو بري، كيتغير عندي الطابلو كامل. سي بون. اذا باش نديرو ليها روكوبي هنايا عندي هاد لا سيلول خصها تبقى فيكس اللي هي لا سيلول دي سي 8. الا لاحظنا هنا سي 8 الا درنا روكوبي غتنزل سي 9 سي 10، ولا نزلت ليا سي 9 سي 10 غتعطيني ايرور. كيف كنلاحظوا الا درنا لها هكذا غتعطيني ايرور. علاش؟ لان هنا حركنا مابقاش عندي سي 8 ولا سي 9 سي 10. اذا هنا خصنا نديرو لا فالور، إذا خصنا نفيكسيو سي 8 باش إلا درنا لها روكوبي ما كتكوباش، ما كدوش ليا سي 9. إذا غنكليكي عليها ونكتب دولار ولا ندير F4 اوتوماتيكمون كتعطيني دولار. إذا كتولي اون ادريس ابسولو، يعني ميمكنش ليا ملي كندير لها روكوبي كتبقى سي 8 فيكس. إذا ندير لها فاليدي ونديرو الآن روكوبي، كتعطيني مباشرة لو ريزلتا ديالي كلهم فيهم سي 8. كيف كنلاحظوا كلهم فيهم سي 8 فيكس. بقى لينا دابا لو بري توتال. لو بري توتال غادي ناخدو لا فونكسيون سوم ديال هادشي اللي كاين عندي هنا الفوق. اذا جو في فونكسيون نختار لا فونكسيون سوم. اوكي. اذا ثم نحدد ليه لو شون اللي بغينا نديرو ليه لا سوم. اذا من سي 12 2 بوان حتى سي 16. كنا نكبروا الطابلو. هنا خدينا هي مثال اللي فيه 6 ولا 5 ديال لي سيلول نديرو من بعد. اوكي. اذا عطاني لو توتال هنا. ميم شوز بور لا كونتيتي سورتي، ميم شوز بور لو ستوك. اذا غندير لها روكوبيي سي بون. إذا الستوك هنا لا سو، هنا ما غنديروش. إذا لا سو بالنسبة لهادو بجوج اللي هي كونتيتي اونتري كونتيتي سورتي، ها هو البري. بالنسبة للستوك فينال شنو غادي يكون فيه؟ فهو ستوك انيسيال بليس لا كونتيتي اونتري اللي دخلت عندي في الشهر كاملو ولا في هاد ال5 أيام، وموان لا كونتيتي سورتي في هاد ال5 أيام. جي في la même chose, la fonction égale, ou bien j'insère une formule directement, égale la cellule qui fait un stock initial, je fais le parenthèse, la cellule qui fait le stock initial, plus la cellule qui fait la quantité entrée, moins la cellule qui fait la quantité sortie. Donc هاد ستوك ستوك فينال خصو يكون عندي هو لو ستوك فينال ديال النهار الاخر باش يكون عندي كلشي صحيح. دونك داكشي اللي كنلقاو. اذا 80 هي اللي بقات عندي في الفينال. اذا كانت عندي 200 في البدايه، اللي خرج لينا هو 500، اللي دخلنا هو 500، اللي خرجنا هو 620. اذا بقات ليا 80. اذا غادي نحاولوا نحسبوا هنا المينيموم. اذا بقى لي هنا المينيموم ديما 100. هنا المينيموم اللي حسب اللي بغينا حنايا. ممكن اللي عطاونا في المينيموم ندخلوه ولي فونكسيون راه كيتبدلوا اوتوماتيك. ثم هنا بقات عندنا فير اون كوموند. اذا غادي نحاولوا نديرو ريبرودوير لا ميزون فورم ليها ولا بيان كوبيي. اذا نديرو ريبرودوير لا ميزون فورم ونديرو هنا كوبيي لا فونكسيون، نديرو هنا كولي فونكسيون. اذا هنا عطانا فير اون كوموند بار. علاش؟ لان لو ستوك عندنا هو ستوك فينال هو 80.
إذا نشوفوا دابا لو بري توتال. لو بري توتال اشنا هو لو بري unitaire égal. إذا كونتيتي اللي خرجات لينا بري sorti, la quantité sortie multipliée par prix unitaire, donc validé. عطاتني لا صوم. إذا لا صوم ديال هاد 5 أيام هادي، ولا لاحظنا راه هو لا صوم ديال هادو نيت هو اللي غيعطيني هنا. سي بون. إذا نتمنى يكون هاد المثال هذا يعاونكم شوية في كومون جيري لو ستوك اون جينيرال. ونتمنى ان شاء الله الا كان شي سؤال ولا شي حاجه خلوه في التعليقات لتحت. بالتوفيق ان شاء الله.